السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد. أتمنى أن يجدكم متتبعي الأعزاء في أحسن حال. هذا الفيديو سوف نتناول من خلاله بعض النصائح للمقبلين على الامتحانات الإشهادية، سواء السنة الأولى بكالوريا أو السنة الثانية بكالوريا أو السنة الثالثة تعليم إعدادي، ثانوي إعدادي، أحرار، وكذا طلبة الجامعة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس والضغط على زر جيم ليصلكم كل جديد إن شاء الله. لنبدأ في سرد هذه النصائح. أتمنى أن تطبقوها لأنها نصائح ثمينة إن شاء الله، وسوف تكون ذات إفادة كبيرة. أول نصيحة نبدأ بها وهي توزيع المجهود على فترة طويلة، وذلك بالاستعداد المبكر للامتحانات عوض انتظار الأيام الأخيرة قبيله، لأننا لن نجد الوقت الكافي لكي نستعد جيدا. لذلك يجب علينا أن نستعد قبل الامتحان بفترة طويلة، استعداد مبكر وليس في الدقائق الأخيرة. نصيحتي الثانية وهي الابتعاد عن الغش وعدم الرهان عليه. فبغض النظر عن عدم مشروعيته، فإننا عندما نفكر ونراهن على الغش يجعلنا غير مستعدين للامتحان بالشكل الجيد، ويوم الامتحان نصدم بالحقيقة، مما يزيد من ارتباكنا، والنتائج حتما ستكون نتائج سلبية. يجب الابتعاد عن كل أنواع الغش والاعتماد على النفس. الغش ليس من شيم المسلمين، عملا بقوله صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. فأرجو ألا نفكر في الغش يوم الامتحان، وأن نعتمد على أنفسنا. نصيحة أخرى وهي تخصيص اليوم الأخير قبيل الامتحان للراحة. يعني هذا اليوم راحة فقط، ليس للمراجعة والاستعداد. يجب أن يكون الاستعداد في فترة قبل اليوم الأخير. والنوم باكرا ليلة الامتحان. هنالك من لا ينام، وبالتالي لا يترك لجسمه الراحة لكي يستعد للامتحان ويفكر بالشكل الجيد. بالتالي الراحة مهمة يوما قبل الامتحان، والنوم الكافي. التغذية يجب أن تكون تغذيتنا متوازنة ومتنوعة، يعني لا نعتمد فقط على نوع من الأغذية، لا، يجب أن تكون متنوعة من خضر، فواكه، بروتينات، لحوم وغير ذلك. أن نشرب الكمية الكافية من الماء، 2 على الأقل يوميا، وبالتالي ننام جيدا ليلة الامتحان لكي نستيقظ باكرا قبل موعد الامتحان، وتكون إن شاء الله النتائج إيجابية ومفرحة. يوم الامتحان
يجب علينا أن نقوم بقراءة موضوع الامتحان كاملا عدة مرات قبل الشروع في الإجابة. فهناك من يأخذ فقط موضوع الامتحان ويقرأ السؤال الأول ويبدأ في الإجابة. لا، يجب أن نقرأ الموضوع مرات عديدة قبل أن نشرع في الإجابة. والإجابة أولا تكون في المسودة ثم في ورقة التحرير بعد أن نكون تيقنا من أن الإجابات صحيحة. إذن لا نتسرع وبمجرد أخذ ورقة الامتحان نبدأ في الإجابة مباشرة. لا، الإجابة الأول في المسودة ثم بعد ذلك في ورقة التحرير. ونعيد القراءة مرات ومرات ومرات ونجيب في المسودة وبعدها في ورقة التحرير. نصيحة أخرى وهي عندما يتم الاصطدام بسؤال صعب. الامتحانات ليست كلها سهلة، يجب أن تكون هناك بعض الأسئلة الصعبة. عندما نصطدم بهذا السؤال الصعب لا يجب أن نستغرق فيه أكثر مما ينبغي حتى لا يستهلك أكثر من وقته على حساب الأسئلة الأخرى التي قد تكون أسهل منه. لذا قلنا في النصيحة التي سبقت يجب أن نقرأ نص الموضوع كله لكي نعرف الأسئلة السهلة والبسيطة ونبدأ بها. وبالتالي عندما نجيب على بعض الأسئلة نربح الوقت ونكتسب ثقة في النفس. فعندما نبدأ في الأجوبة على الأسئلة نشعر بثقة في النفس وهذا يحفزنا للإجابة على الأسئلة المتبقية. إذن سؤال صعب نتوقف عند لا، لأن هذا سوف يؤثر على نفسية الشخص الممتحن وبالتالي ربما سوف لن يستطيع حتى الإجابة على الأسئلة البسيطة. ولما لا نبدأ إذن بالأسئلة البسيطة، نكتسب ثقة في النفس، نأخذ وقتنا وبالتالي حتى الأسئلة الصعبة يمكنها أن تصبح بسيطة إن شاء الله. نصيحة أخرى، وهذه النصيحة موجهة للأشخاص الذين لا يستفيدون من وقت الامتحان كاملا. مثلا مدة الامتحان ساعتين فقط، بعد مرور نصف مدة يقومون بالخروج. لا، يجب علينا الاستفادة من وقت الامتحان كاملا وعدم الخروج إلا بعد انتهاء هذه المدة. ستقولون لدينا وقت فائض، هذا الوقت يجب أن نستغله ونستثمره في ماذا؟ في إعادة قراءة الأجوبة، لأننا حتما سوف نجد بعض الأجوبة الخاطئة ويمكننا أن نصححها، والحمد لله ما زال لدينا الوقت لذلك، لم نخرج بعد من غرفة الامتحان. لذا يجب أن نعتمد على وقت الامتحان كله. هناك بعض الأفكار مع الوقت تظهر لدينا وبالتالي إن خرجنا من الامتحان فلن نربح أي شيء. الاستفادة من وقت الامتحان كاملا أهم شيء نقوم به. كنصيحة أخيرة، وهي عند الانتهاء من الامتحان، امتحان مادة وما زالت هناك مواد
مواد أخرى، من الأفضل أن ننسى ذلك الامتحان الذي أنجزناه، وعدم المذاكرة مع الزملاء، لأن هذا سوف يؤدي إلى التشويش على المادة الأخرى، ونفقد تركيزنا وحتى نفسيتنا، خصوصا عندما يعطي بعض الزملاء أجوبة مغايرة للأجوبة التي أعطيناها نحن، فهذا سوف يؤثر علينا سلبا. لذلك يجب أن نتجنب مناقشة الامتحانات المنجزة، لأن ما زالت هناك امتحانات يجب أن ننجزها. ننتظر إلى انتهاء الامتحانات كلها، ثم بعد ذلك يمكننا أن نناقش. ولكن إن كان هناك امتحانات لم تنجز بعد، لا يجب علينا أن نناقشها مع الزملاء، لأن ذلك سوف يشوش على المادة الأخرى ويفقدنا التركيز فيها. في الامتحان الآخر سوف نكون تفكيرنا فقط في الإجابة، لماذا لم أكتب، لماذا كتبت، لماذا هو كتب، لماذا أنا كتبت، وهكذا. وبالتالي هذا سوف يشكل خطورة على أجوبتنا، وبالتالي نتائجنا ستكون سلبية.